اخوتي لا يخطيكم. كنقول اخوتي لعله خير، ما خرج لك ربي شي حد من حياتك حتى لعله خير. ربما خرج لك هاد السيد من حياتك غير باش يجيب لك شي واحد احسن منه. والله راه كاع انا من بعد ما راجلي توفى وداك الشيء، توفى شي مده هادي راه تقريبا شي 7 سنين باش مات. المهم دوزت شي عام ولا عامين وداك الشيء. المهم رجعت تزوجت وداك الشيء بواحد السيد. المهم قال لي انا غادي نكون ليك ونربي معاك الوليدات ونكون ليك عون في الحياة وداك الشيء. المهم هذاك السيد ولا كيجلس معايا شهر شهرين ويمشي يجلس، يمشي بحالاتو 4 شهور 5 شهور عاد يجي. donc انا ما كنقول لعله خير. علاش كنقول اخوتي لعله خير؟ لان ربي ملي كيخرج لك شي انسان من حياتك، ماشي خرج لك شي انسان من حياتك، راه ما خرج لك شي انسان من حياتك الا راه خير ليك. عارف هذاك الانسان ما يصلح لكش، عارف داك الانسان غيعذبك في حياتك.